السلام عليكم. شلونك؟ شلونك؟ زين. فرصة سعيدة. أهلا وسهلا. شلونك؟ الله يحفظك ويديمك ان شاء الله. يحفظك. سعيد يعزك. جدا يسلمك، بلقائك يبارك فيك. واتمنى لك أنا كل أسعد. التوفيق. الله يسلمك. الله يحفظك يحفظك. ويديمك ان شاء الله. فرصة سعيدة أنا أنا أتعرف أسعد. بك، هاي أول مرة يمكن تلاقي. لي الشرف الله انه التقي يسلمك. باحد قاده النصر. يسلمك ويحفظك الله ويبارك يخليك. فيك وتسلم. واتمنى انه يكون هذا اللقاء بوابه لتعاون مشترك إن من شاء اجل الله. جنودك. إن شاء الله. انا بالنسبة على المستوى الشخصي ما داخل شيء بجيبي. لا لا. بس من اجل جنودك أنا هم ومعاناتهم اللي أريد. ومنتسبيهم. أنا هم أحملك أمانة. يا أنه سلام. هاي فوق أمانة رئيس أركان الجيش. أي مناشدة، أي طلب، أي شغلة تجيك أنه توصل ليها بالمباشر، ويصير حطيك تليفوني المباشر والخاص توصل ليها بالمباشر. أتمنى هذا، وهي أمانة برقبتك ها. ان شاء الله اكون قد الامانة. حتى اقدر انه انا هم اعاون ربعي واحل لهم مشاكلهم، لان انت تعرف الاعداد هواية، وليس من الممكن انه تلتقي بالكل بان واحد منتشر بكل انحاء العالم. وممكن بعض المنتسبين يتحرجون يوصلون يتحرجون، جزء ما حضرتك. يقدر يوصلني، جزء يتوجس. صح. يعني هواية امور. اذا هذه دعوه بعد من منتسبي قيادة الدفاع الجوي، اخوان، اي واحد عنده مناشده، اي واحد عنده مشكلة، المكتب موجود واني موجود، اي مشكلة تستحق انه يلتقي بها القائد ان شاء الله نوصلها بكل امانه. انا أنا جدا حاضر. ممنون منك، راح أنا اتعبك. لا لا، بالعكس. راح أتعبك. لا لا، تريحني هيك ما تتعبني. الله يوفقك ان شاء الله. يسلمك، يحفظك. ممنون منك. أشكرك. ممنون واتمنى تسلم. لك كل بارك التوفيق ان فيك. شاء الله. أشكرك. الله يحفظك ان تسلم. شاء الله.